طابت أوقاتكم بكل خير. من الفضائية الإريترية نقدم لكم نشرة الأخبار والمستهل بأبرز العناوين. جهود لتحسين التعليم قبل النظام في هيكوتا. تشكيل فريق عمل لمكافحة الأمراض الناجمة عن انقصاص اليود في الإقليم الأوسط. لقاءات في القاشبركة للحد من الحوادث المرورية. أربعين قتيلا على الأقل في انفجار الشحنة السهريج في ليبيريا. الهند توسع تعاونها مع روسيا وتتجاهل ضغوط الغرب. زعيم كوريا الشمالية يحض بلاده على تسريع الاستعداد للحرب. من العناوين إلى التفاصيل. عقد مكتب التعليم في مديرية هيكوتا اجتماعا بحث أهمية التعليم قبل النظام وتحسين جودته. وأوضح مسؤول المكتب الأستاذ عبد القادر عبد الله أن العمل جاري لتحسين جودة الخدمات المقدمة باعتبار إن مرحلة ما قبل النظام هي أساس المرحلة التعليمية القادمة. ودعا إدارات الضواحي إلى عمل لرفع المشاركة في التعليم قبل النظام. وأشار إلى وجود 8 رياض أطفال في المديرية، مضيفا أنه يتم بذل جهود متضافرة للتخفيف من التحديات التي تواجهها، لأن 6 منها تدرس في الخيام. وأوضح مدير مديرية هيكوتا السيد شيخ الدين صالح أن معظم الطلاب الذين حققوا نتائج ممتازة في التعليم العالي قد اجتازوا التعليم قبل النظام، مؤكدا بأن إدارة المديرية ستقدم الدعم اللازم في مبادرات تقوية التعليم قبل النظام. وذكر المشاركون بأن العوامل التي تؤثر سلبا على مشاركة الطلاب في مرحلة ما قبل النظام تشمل الظروف المعيشية الريفية وبيئات التعليم غير المناسبة وانخفاض الفهم والوعي المجتمعي. تم إنشاء فريق عمل لمكافحة أمراض نقص اليود من خلال ضمان تنفيذ البرامج الشاملة لإدراج ملح اليود في الإقليم الأوسط في 27 من ديسمبر. وقدم السيد آل رايا مسؤول مراقبة الجودة في مؤسسة المعايير الإريترية عرضا حول أهمية اليود في صحة الإنسان والحيوان وحالة استهلاك اليود في البلاد والتصور العام لاستهلاك اليود. وأضاف أن نقص اليود يمكن أن يسبب تخلف الدماغ والغثيان وبطء الحركة والنمو ومشاكل في الجهاز التناسلي، مضيفا أن الخيار الأفضل والأرخص للوقاية من هذه المشاكل الصحية هو إضافة اليود إلى الملح. وقال أنه في إريتريا تم إدخال معالجة اليود بالملح رسميا في العام 1994-95، مضيفا أن نسبة استخدامها بلغت 98% في العام 1998، لكنها انخفضت إلى 86% في العام 2010. وأوضح أن إضافة اليود إلى الملح هي عملية مستمرة ومنتظمة وليست عملية تنقطع باختفاء المرض الناجم عن نقص اليود. أصدرت وكالة المعايير الإريترية في عام 1997 بموجب الإعلان رقم 75 لعام 1995 لإضافة ملح اليود للاستهلاك البشري والحيواني. وقال أن كمية اليود التي سيتم خلطها تحددها وزارة الصحة، ويتعين على مصنعي أو تجار الملح الالتزام بها حسب الإعلان لعام 1997. وشرح مسؤول وحدة الأغذية في وزارة التجارة والصناعة السيد قلاي بخرسين المبادئ التوجيهية للعمل فريق العمل الإقليمي. وأوضح أن التنسيق بين جميع الجهات المعنية ضروري لنجاح المهمة تحت رعاية وزارة الصحة والتجارة والصناعة. وحث المدير التنفيذي لإدارة الإقليم الأوسط السيد زريتو برهان أعضاء فريق العمل الإقليمي على فهم الفوائد الصحية لليود والعمل بجدية. عقدت شرطة مرور إقليم القاشبركة اجتماعا يومي 20 و21 من ديسمبر للحد من الخسائر البشرية والممتلكات الناجمة عن حوادث المركبات. وأوضح مسؤول شرطة المرور الرائد نراي صقاي في الاجتماعات التي عقدت مع أصحاب المركبات وأصحاب وعمال ورش الصيانة ومدارس تعليم القيادة ومحال التصليح الأخرى في مديريتي غردة وتسنيم في أن المخالفات المرورية تسببت في أضرار جسيمة في الأرواح والممتلكات.
وذكر في الشرح المصحوب بالأرقام مصرع 18 شخصا في الفترة من يونيو حتى سبتمبر عام 2023 فقط، وأصيب 133 آخرون في حوادث مرورية، مما يؤكد خطورة الموقف. وقال أن أسباب معظم الحوادث هي السرعة الزائدة والقيادة بدون الرخصة وتناول الكحول والحمولة الزائدة والإهمال، ودعا لاحترام قوانين المرور لخفض الحوادث المرورية. وذكر مسؤول تحقيقات الحوادث العريف السياس برهاني بأن قوانين المرور صدرت لضمان سلامة الإنسان والممتلكات وعلى الجميع احترامها. ودعا المسؤولون على وعي ومساهمة المجتمع بشكل عام والسائقين وعمال الصيانة بشكل خاص على أن يقوم أصحاب الدراجات بتوقي الجدية والحذر في خدماتهم، حيث أن الحوادث المرورية لا يمكن كبحها بشكل كامل من خلال أعمال المكافحة وحدها. من جانبهم نوه المشاركون بأهمية المحاضرة وذكروا بمواصلتها بشكل أوسع. تلقى 193 طالبا من بينهم 44 طالبا من كلية مي نفعي للهندسة والتكنولوجيا دورة تدريبية مهنية ل3 أشهر. شمل التدريب الذي نظمه الاتحاد الوطني للشباب والطلبة فرع ساوة ومؤسسات التعليم العالي تركيب وإصلاح معدات الطاقة الشمسية والإلكترونيات ولغة الإشارة واللغة العربية. وقال مسؤول الشؤون الأكاديمية في الكلية دكتور يمن قلاته في مراسيم التخريج في 27 من ديسمبر إن من المهم لطلاب الشباب التعرف على التكنولوجيا وأن يكتسبوا مهارات إضافية إلى جانب دراستهم الأكاديمية. وأوضحت مسؤولة متابعة الأقاليم في الاتحاد هيلان أميني أن الشباب القوي يخلق مجتمعا قويا، ويعمل الاتحاد الوطني للشباب والطلبة بوضع استراتيجية واضحة لتحقيق ذلك. وقدم في المناسبة عرضا بالمتدربين. يذكر أن الاتحاد الوطني للشباب والطلبة فرع ساوة ومؤسسات التعليم العالي قد نظم دورات تدريبية في السنتين والنصف الماضيتين ل 687 طالبا من كلية الهندسة والتكنولوجيا في مختلف المهن. شارك وفد من فوضية الثقافة والرياضة في المهرجان السينمائي الدولي الخامس الذي عقد في مدينة سيني الصينية في الفترة من 16 إلى 22 من ديسمبر. يعد مهرجان الأفلام الدولي الذي يقام سنويا في جزيرة كنان ثالث أكبر مهرجان في الصين بعد مهرجاني شنغهاي وبكين السينمائيين الدوليين. عرض في المهرجان 4000 أعمال من 109 دول هذا العام في 3 فئات هي الفيلم القصير والفيلم الروائي والفيلم الوثائقي، وفاز الفيلم الروائي الأمريكي والفيلم الأفريقي. والتقى وفد فوضية الثقافة والرياضة بمنظمي المهرجان وعدد من صناع السينما والكتاب والممثلين والمخرجين لتبادل الخبرات. ودعا منظم ومنسق المهرجان إريتريا للانتقال مستقبلا من الضيافة إلى المنافسة بتقديم الأفلام. استشهد في 27 من ديسمبر المناضل محمد علي إدريس عن عمر 80 عاما. التحق المناضل محمد علي إدريس بجبهة التحرير في شهر يناير عام 1968، وانضم في عام 1970 إلى صفوف قوات التحرير الشعبية، وخدم من العام 1970 وحتى 1974 ممرضا ميدانيا لفصيلة وسرية، ومن عام 1975 وحتى 1985 في جهاز التسليح، ومن العام 1986 وحتى عام 1991 في القوات البحرية، ومن عام 1992 وحتى استشهاده في شركة سجن للإنشاءات العامة بمختلف مستويات المسؤولية. المناضل الكبير محمد علي إدريس متزوج وأب ل6 أبناء، وقد ورى جثمانه الثرى في مقبرة الشهداء بأسمر عصر يوم 28 من ديسمبر. وتعرب شركة سجن للإنشاءات عن حزنها لاستشهاد المناضل محمد علي إدريس، وتقدم تعازيها لأسرته ورفقائه وزملائه. الأخبار العالمية بعد فاصل قصير، تفضلوا بالبقاء معنا.
لقى ما لا يقل عن 40 شخصا حتفهم في انفجار شاحنة الصهريج عقب تعرضها لحادث في وسط ليبيريا حسب ما أعلنت الشرطة. واندلعت النيران في الصهريج المحمل بالبنزين بعد سقوطه في حفرة على الطريق في تواتو على بعد 130 كيلومتر من العاصمة مونروفيا. وأفادت الشرطة في وقت سابق أن 15 شخصا قتلوا وأصيب 30 على الأقل بسبب تجمع مرة في مكان الحادث. وقال نائب المفتش العام بالشرطة الوطنية أن عددا كبيرا من الأشخاص أصيبوا بحروق. وأضاف مولفين صعقور الضابط في الشرطة أنه بعد الحادث شرع بعض السكان المحليين في تعبئة البنزين المتسرب قبل أن ينفجر الصهريج، ما أسفر عن مقتل وإصابة أشخاص. استقبل الرئيس الروسي فلاديمير بوتين وزير الخارجية الهندي سوبرمانو جاشانغار في الكرملين، حيث سلط الضوء على مساعي روسيا لتعزيز تعاونها الاقتصادي مع الهند. ومنذ اندلاع الحرب في أوكرانيا اتخذت الهند موقفا محايدا حافظت على علاقتها طويلة الأمد مع روسيا رغم جهود دول غربية لإيقاف هذا التعاون وسط العقوبات التي فرضتها على موسكو. وقال وزير الخارجية الهندي بعد لقائه نظيره الروسي سيرجي لافروف أن محادثاته في موسكو تشمل بناء نظام عالمي متعدد الأقطاب. من جهته قال لافروف أن علاقة بلاده مع الهند تتجاوز العلاقات الثنائية. وأضاف في تصريحات متلفزة قبل الاجتماع أن البلدين مهتمان ببناء نظام سياسي واقتصادي دولي يكون منفتحا وعادلا للجميع. حض الزعيم الكوري الشمالي كيم جون أون سلطة بلاده على تسريع الاستعداد للحرب، ويشمل ذلك برنامج البلاد النووي وفق ما ذكرت وسائل إعلام رسمية. وتأتي هذه التعليمات بعد أسبوع من التحذير الذي أطلقه كيم بشأن جاهزية بيونغ يانغ لاستخدام ترسانتها النووية في حال تعرض للاستفزاز بسلاح نووي. كما قال الزعيم الكوري الشمالي في اجتماع حزب العمال الحاكم أن بلاده ستوسع تعاونها الاستراتيجي مع الدول المستقلة المناهضة للإمبرالية. وذكرت وكالة الأنباء المركزية الكورية الشمالية الرسمية في بيونغ يانغ أن كيم طالب من حزبه تسريع وتيرة الاستعدادات للحرب أكثر في مختلف المجالات بما في ذلك البرنامج النووي والدفاع المدني. أفاد المركز العلمي والطبي في تورينو أنه لأول مرة في العالم يتم إجراء عملية زرع أنسجة عصبية مأخوذة من ساق لاستعادة حركة ذراع مشلولة. وكان الرجل وهو أحد العاملين في مجال الطب قد تعرض قبل 5 أشهر لحادث سير ما تطلب بتر نصف ساقه اليسرى، كما أصيب مفصل كتف ذراعه اليسرى بأضرار بالغة. ويشير التقرير الذي حصلت عليه وكالة نوفوستي الروسية للأنباء إلى أن العملية الجراحية المعقدة استغرقت 12 ساعة كان خلالها الطاقم الطبي يعمل على ربط الأعصاب المقطوعة من فرع العصب الشظوي بهدف إعادة أعصاب العضلات الطرف العلوي. ويشير الخبراء إلى الطبيعة المبتكرة للعملية التي كانت ثمرة 4 سنوات من العمل البحثي. ويأكدون أن مثل هذه العملية لزراعة الأعصاب تجرى لأول مرة في العالم. تذكير بأهم العناوين مرة أخرى. جهود لتحسين التعليم قبل النظامي في هايكوتا. تشكيل فريق عمل لمكافحة الأمراض الناجمة عن المفصليات في الإقليم الأوسط. لقاءات في القاشبركة للحد من الحوادث المرورية. 40 قتيلا على الأقل في انفجار شاحنة الصهريج في ليبيريا. الهند توسع تعاونها مع روسيا وتتجاهل ضغوط الغرب. زعيم كوريا الشمالية يحض بلاده على تسريع الاستعداد للحرب.
وصلنا إلى ختام النشرة التي قدمناها لكم من الفضائية الإريترية. في أمان الله.